الموضوع تاعو هو البوليزاريو سبب الفتنة اللي نوضت الفتنة ما بين الشعبين، والموضوع نتاعو يطفي نار الفتنة هذه ويهضر على البوليزاريو. alors خليو ال live هذا في ال sujet تاعو، ما تخرجوش نطاق ال sujet، ما تبدلوناش الموضوع. اهضروا على البوليزاريو، اهضروا على البوليزاريو واش هي المنصب تاعها ولا واش السلبيات نتاعها ما بين الشعب المغربي والجزائري. خليوكم في ال sujet، ما تخرجوش على ال sujet باش ما تدخلوش في مغالطات بيناتكم وتذكروا لنا المغتصب الجزائري ولا المغتصب المغربي. ما تقارنوش المغرب مع الجزائر، هذا live مش تاع مقارنة، هذا live يهضر على البوليزاريو. تفضلوا، عندكم كلمة على الصحراء، تفضلوا. قذافي خويا ولد بلادي راني هابطة. طلع الشيخ كوكو، طلع الشيخ كوكو يعرف يهضر. السلام عليكم. OK، السلام ورحمة الله، شكرا. صحيت يا اكرام، بارك الله فيك. عييت انا والله، لا عييت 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 وتعبت. دخلتوا لي بالسياسة والاخر بدلتوا لي كاع. لا لا لا، الاخر الموضوع نتاعي. وين راك كوكو؟ عمل demande. نشكر ياسر لأنه امتلك الشجاعة للاعتذار وسحب الكلمة، ونبقى متفتحين على النقاش، ما عندناش مشكل في أي وقت وفي أي موضوع وبطريقة محترمة sans propagande، لأننا نتقن فن la propagande ولكن ما نمشيش فيه. الزول في اللون الرئيس، الزول في اللون ياسر خويا، الرئيس خويا، الزول في اللون. الزول. راكم تسمعوا فيه؟ لا باس خويا. والله يعني انا حبيت نهضر يعني على من تقابضوا، يعني انا كي نخمم مليح على واش قاعدين تشاجروا على عباد برانيه في زوج. هو يعني انت كي تدافع على ولد نيلسون ولا هو يدافع على واحد ثاني براني يجي للمغرب، انا ضدكم اذا واحد دافع على واحد. ولكن انت كي تقول الضيف نتاعي الرئيس، ولا نهضر معك ولا انت ولد نيلسون مونديلا ولا نيلسون مونديلا المغربي يشوف فيه كمغتصب سياسي للاراضي المغربية، وانت حتى انت هو كي استضاف المغربي ذلك الاسرائيلي ناضت الجزائر قالت لك على واش تتكلموا، على واش استقبلت وزير الدفاع الاسرائيلي اللي هو ليس عدو الجزائر انما هو عدو فلسطين مثلا. على واش تكلمتوا على المغرب وقلتوا على واش استقبلوا انتم وزير الدفاع وهددكم من فما. كذلك ابن نيلسون مونديلا ونيلسون مونديلا فهو مهدد للرقعه الجغرافية المغربية. انا ما فهمتش علاش مغربي يتقابل مع جزائري على واحد براني. نيلسون مونديلا ماشي جزائري تربح. انا اخويا انا جزائري، لو كان تشارك هضر على واحد جزائري ولا هضرك على تبون من حقك تهضر خويا الرئيس، واني مانيش ضد بلادي، 1 2 3 viva l'Algérie. هذا ما نهضر معاك خويا. اكيد. انا اذا سمحتي لي كوكو نفهمك وجهه النظر تاعي برك. انا تحدثت على هذا الشخص من باب انه ضيف تاعنا، وانا نظن الرئيس انت راك من تازقاغت وتعرف ما معنى حماية الضيف. لا يحق. كذلك وزير الدفاع ضيف، وزير الدفاع اسرائيل ضيف للمغرب. انا سمعتك يا كوكو، انا هدرت على هذا الاساس، على اساس انه كان ضيفا للجزائر. انا لم ادافع عليه لشخصه ولا يهمني، ولا يهمني يا كوكو، ولست هنا لأدافع عليه. أنا هدرت عليه على أساس أنه كان ضيفا للجزائر والمساس. كذلك يا الرئيس وزير الدفاع إسرائيل ضيف للمغرب، وزير الدفاع الإسرائيلي ضيف للمغرب، كيف كيف على وهضرتوا عليه الجزائريين وزير الدفاع الإسرائيلي. وقد دافع المغرب على وزير الدفاع المغربي ودافع عن les propos نتاعو، وهذا شيء عادي جدا. هذاك عنده par exemple هذاك الاسرائيلي هذاك هو ليس عدو الجزائر، هو عدو فلسطين مثلا، ولكن ولد نيلسون مونديلا عدو للمغرب. انه لو كان جا par exemple هذاك الاسرائيلي عدو للجزائر نقدر نقول لخويا هل الاسرائيل وزير L'orientation de débat, monsieur Koukou, vous faites dans l'orientation de débat. انا نقول لك la vision politique de l'Algérie, géopolitique de l'Algérie تجعل من هذا الشخص عدو للجزائر. Politique تاع فلسطين راه تعاودك فلسطين في la politique. دابا انتم بجوجكم جزائريين، بلاتي عطونا فرصة تاعنا. تفضل تفضل. يعني احنا وصلنا لواحد المستوى نضحكوا على الشعوب كاملين ونقنعوهم بان الحفيد ديال نيلسون مانديلا جاي من جنوب افريقيا الى الجزائر الى الشان. لكي يدافع على قضية الصحراء. بالله عليكم فيكم رجل رشيد يقنعني بان هذا الحفيد الهم ديالو هو الشعب ديال الصحراء، وهو تعطيه الخريطة ما يعرف الصحراء فين جات. بالله عليكم بان هذا الحفيد جاي من جنوب افريقيا ليحرر الصحراويين. ولو تكون فينا ذره وحده ديال الصراحة ونهضروا بصراحة ونقولوا بانه جا تا واحد الطريف ديال الفلوس تعطاه message، قالوا هذا ال message فاش كيضرب؟ ال message كيضرب في نار الحرب بين المغرب والجزائر، كيشعل الفتنة بين المغرب والجزائر، كيضرب. خويا انا نخليكم درك بالسلامة. خويا ياسر، خويا الرئيس بوتفليقه، قلت انا بوتفليقه القذافي، القذافي يخليكم بالسلامة، الرئيس بالسلامة، تحياتي لك حبيبي، تحياتنا، نتلاقاو ان شاء الله كوكو، ربي يحفظك مرة اخرى كوكو. صح. شنو كل واحد مطلع واحد من واحد مطلع مصري، واحد مطلع سوري، وتقول لهم oui يعني يسب الجزائر، والاخر يقول له oui سب المغرب. سيروا خليونا في التيقار، حنا فهمنا 4 سنين ونص وحنا في التيك توك، حنا هاد التيك توك عرفنا شنو فيه المنافقين. ما كتحبوش بلادكم، حبوا بلادكم باش ما تجيبوش السبان لبلادكم. OK، ما تجيروش، سيروا لا بغيتو ديروا السياسة، سيروا كما قال لكم قبيلة 24، سيروا les télés، ما تجيوش للتيك توك، ما ديروش لنا محللين وتا واحد فيكم ما قاري على السياسة. باغي ندخلوا هاد السيد هذا في الحيط، هاد السيد داخل سوق راسو كيهضر على الشعب. هضروا على الشعب، حنا كشعب جزائري وكشعب مغربي، OK، حنا اللي واكلين العصا. هو كيهضر على بوليخاريو، تجوا نتوما تهضروا له على الملك وتهضروا له على الرئيس وتهضروا له على اشنو c'est quoi ça، c'est quoi؟ فين غاديين بهذا الشيء؟ سير اخويا فتح ال live ديالك ودير السياسة ديالك على خاطرك، خليو السيد في التقار. هذا السيد déjà راه مهدد بالقتل، وانتم تجيو تزيدوا له المشاكل مع الدولة. خصهم يحترموا الجزائر، bien sûr نحترموا الجزائر، و bien sûr نقولوا الله يرحم الشهداء، والمغاربة كاملين اللي كاينين في هذا ال live يكتبوا الله يرحم الشهداء، وكل واحد يتلها في بلادو، وكل واحد يديها في بلادو. هذه هي الكلمة اللي طلعت نقول اخويا القذافي، وتبارك الله عليك. ما تخليهمش يبدلوا لك الموضوع ديالك، غادي يدخلوك غير من كلا الجهتين. انا ما كندافع على حتى شي حد، من كلا الجهتين، ما تخليهمش يبدلوا لك الموضوع ديالك. وتحياتي لك اخويا وبرافو عليك. شكرا سناء، وتحياتي لك يا المرأة المغربية الحرة، برافو. هذه هي كلمة قدافي. انا قلت لك هبطهم في زوج، قلت لك هبطهم باش كيدخلوا كاع في مواضيع واحدة اخرى هذوك الزوج. انا بغيت باش نصلحهم، وبغيت باش نصلحهم، حاولت معاهم باي طريقه ما نجمتش. هما ترى كيعرفوا بعضيهم، ما يتصلحوش، هذاك يقول لك هذا وهذاك OK يعرفوا بعضيهم. Voilà c'est ça oui. ماشي هنايا، ماشي عند القذافي، ماشي القذافي عندهم شوية يتطرق لكل المواضيع، بصح ما يدخلش بالعمق، ما يدخلش في السياسة. Voilà دخل داوني بعيد، حطوني فرونس 24 الموضوع وما تدخلوا ولا تقولوا او قال او دار او الاخر او live او هذاك، اختونا من هذا. حطوني فرونس 24 direct على المباشر. ما راناش قدامهم نحكموا لهم فوامهم et puis voilà. ماي المهم بيفيرلي غادي ندخلوا في الموضوع نتاعنا directement نتاع مارساي. راكي فاهمه سكنة مارساي دلالي اللي جابت لنا الفضايح وجابت لنا الشوهه، اللي جابت لنا الشوهه الجزائر، اللي كتدخل المراة الجزائرية. اسمعني، على بالك هذيك هي اللي جابت لنا même كاع هاد المواضيع اللي رانا فيهم. Voilà خليونا في الموضوع نتاعنا، خلينا في سكنة مارساي. Oui voilà المهم هذيك على بالك هذيك باللي المرأة هذيك ماشي مرأة أصلا، كانت تعجبني يا بيفيرلي كي كانت تقول أنا عندي 28 وداخلة في 29، راك فاهم، وهي داخلة في 47 سنة، ورب العالمين فضحها. هايدكم هنايا في التصويرة نتاعها اللي كتحط العالم الجزائري تحطو اللي كحطت العالم المغربي حطته في الطواليت. راكم فاهمين؟ حطت العالم المغربي حطته في الطواليت وتقول المغاربة تقول لهم ردوا عليا. اللي ما خليتيش بومدين. parce que علاش؟ parce que اسمع، parce que علاش؟ parce que ولاد بلاد هضروا كاع مع هذوك زعما البركاني وكاع، قالوا له ما تزيدوا تسبوا الشهداء، ما تزيدوا تحرقوا العلام، راك فاهم؟ ومن بعد واش دارت زعما كي هضروا معاه تاوعنا، واش دارت؟ راحت حلت live وتحرق وتسب وتعفس في الارض وتدفل المعفونه، تدفل في les photos هذوك تاع الحسن الثاني وكاع، وتقول البطاطا رد عليا ولا تقدر. ها bien sûr يرد عليك، يرد عليك، même يهضر مع les Algériens، mais يرد عليك. خنجابه دخلتي كاع الناس مع بعضهم. قدافي انا راني برا وعندي الحس. هيا d'accord، OK. برا، يعني برا، راني معاكم تحت. ريحنا ولا ديري ال mute؟ دير ال mute و ça y est، نبداو نشوفوا ترى الناس هادو. اكرام راكي هنا؟ اكرام خويا غلطت فيك انت باش نطلع واحد، زيد طلعتك انت، راك فاهم؟ عندنا موضوع خاص هكذا، راك فاهم؟ باش ما تزيدوش يعاودوا تقلبوا لي راسي. المهم خويا قدافي، كي داير؟ بخير، لاباس؟ الحمد لله خويا. قدافي، انايا صحراوي الوليد او زيت في بلجيكا. بغا نكمل لك الموضوع من قبيلة، كنصيفطك باش نتكلم على الصحراوي. انا الصحراوي اخويا، ومن بعد نتكلموا في هذيك ماهوش الموضوع نتاعنا هذا، راك فاهم خويا العزيز؟ انا غادي نكلمك غير شوية وغادي نمشي بحال، ماشي مشكل اخويا. oui زعما كاين انسان، بغا نقول لك زعما كاين انايا با وجدي تحاربوا مع الاسبانيوليين. ماهوش الموضوع نتاعنا هذا خويا، والله اسمح لي، je suis désolé والله. الموضوع اكرام راكي هنا؟ اكرام قدافي طلع، راهي تقول لك طلعني. انا نحوس عليهم، دايرين demandes بزاف. راهي دايرة راه البنياطه. c'est bon c'est bon، عرفتها، c'est bon. سلام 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 سلام. اسمعني، انا راح نقول لك كلمة ولد بلادي. شوف، الجزائر اولى من كل شيء، الجزائر اولى من كل شيء، بغض النظر على العصابات اللي راهم يكحلونا في قلوبنا، بصح هذيك تبقى بلادنا. ما تطلع اي واحد وما تسمح لاي واحد يسيء ولا يهين الجزائر بكلمه واحدة، ولا يهين ولد بلادك في ال live تاعك مهما تكون صيفته، ولا المثل جزائري يهين مغربي في ال live تاعك، ما تسمحش بها. هذه ال live نتاع مولا، تحكم في ال live تاعك كيما يحترموا رواحهم بالسيف عليهم عند اسعد الشرعي هذاك، ويديروا ال mute ويهضروا بالوقت ويهضروا مذاليل. la même chose يطلعوا ويديروها عندك ويحترموك كجزائري ويحترموا ال live تاعك ويحترموا رايك وما يبدلولكش الموضوع، فهمتني؟ ما كاش مغربي ولا جزائري يطلع لل live هذا يلوح ال message تاعو تحت الطابله، يرمي هذيك الكلمة تحت الطابله ويخلي الشعب هايج ويهرب. راك تسمع فيا؟ هذاك اللي كان طالع المغربي، انا راني مانيش نعمم، هذاك يطلع كلمة الاولى عند اسعد الشرعي، يهدر بالوقت، يهدر بالوقت، يعطي له 5 دقائق 10 دقائق يريكلامي، ودائما contre الجزائر وبالشتم وبالمعيور، راك فاهم؟ ما تلعبوها الناس خاوه خاوه ومن وانتم تحوسوا تطفيو نار الفتنة. احنا العباد اللي راهم طالعين في ال live هذا، راهو ال live هذا عنده sujet وعنده مولاه، احترموا مولاه قبل ما تحترموا ال sujet، باش تطلعوا تتناقشوا اللي قد تكونوا فاهمين ال sujet، مش غير طالعين تكوزوا في الهضرة باش تفوتوا les messages تاعكم. عليهم لازم يحترموك وتعطي لهم الوقت باش يهضروا. انا نقول لك فيها، وما تخلي حتى واحد يرمي لك بلادك ولا يقذف لك بلادك ولا يذلك ولد بلادك في ال live تاعك باش ما تكبرش المشاكل اللي عليك. انا هذا رايي، وانت دبر راسك ولد بلادك. Ça marche. ولاني غلطه يا ما كاينش. هذه هي ما كاينش السياسة هنا، ما تحصلوش الناس، ما تدخلوش الناس في غلطه سي. اي والله voilà bon ما كاينش غلطه، وانا ما راه يعني بعد نروحوا لعند واسمه هذا اليمني. هو سبب المشاكل كلها هذه اللي راهي صار. اليمني هذا هو اللي رجع ياسر كما. علاش ياسر ما تفتحش ال live وعلى ما تجيش لعندي لهنا وتهدر وتبلغ الرسالة نتاعك وتحترمني ونحترمك. هذا هو المشكل تاعنا، هذه هي المشكلة نتاعنا. ياسر الا راك تسمع فيا هنا هاو هنا تجي وهنا تطلع وقال مع لك اخوك انتم تدخلوا الجزائري، انا السياسة نقول لك للسيطرة على الشعوب، احنا ما عندنا حتى منصب سياسي باش ندخلوا السياسة، وانتم ما عندكم حتى منصب سياسي باش تهضروا في السياسة وتهضروا على حوايج كبيرة عليكم. تناقشوا طفيوا نار الفتنة ما بين الشعوب، ازرعوا الرحمة ما بين الشعوب، ما تحقدوش الجزائري على المغربي والمغربي على الجزائري في les réseaux sociaux. حنا رانا نسعاو باش نطفيو نار الفتنة، انتم راكم تسعاو تشعلوها حتى ولو كان بكلمه. انكا كانوا يتفرجوا فيك خويا، السيد اعتذر لك على صوته عليك، كنت قادر تطيح من روحك حبه وتعتذر على الكلمة هذيك وتسحبها وتصفي القلوب. ماشي حاجة كبيرة هذه، ماشي حاجة كبيرة. هذا ال live تاع خاوه خاوه، هو السيد مول ال live راه يقول لكم تحية الشعب المغربي الحر ويقول لكم تحية الشعب الجزائري. لو كان رفدت غير بهذيك الكلمة بعين الاعتبار وكبرت به كما كبر بك، استقبلك وكبر بك، راك فاهم؟ normalement تسحب هذيك الكلمة وما ترميش اللاز في وسط كلامك، ما تحرش كلامك ونعرفوك انت شكون. غير ما كان لا، بغض النظر عن المغاربة الاحرار اللي حوسوا يطفيوا نار الفتنة. ما تفوتوش les messages تاعكم في ال live تاع قذافي. هذه هي ياسر، وطلبت منك يا ياسر، قلت لك اسحب الكلمة هذيك ياسر، وما بغيش يا ياسر ما بغيش تسحبها ياسر. راك فاهمني ياسر؟ باش ما يديرولناش ما يخلقولناش افلام. وكبرنا بك يا ياسر، ونقول لك انا مرحبا بك مع اخوك الجزائري. OK انا شوف قذافي، انا بالنسبة ليك انت غندوي معاك انت دابا، نتمنى ما تطلع حتى واحد حتى نكمل هذه الهضرة معاك انت. لو انت تبغيني نسحب كلمة مدلول او كلمة ما يسوى ما يصلح الحفيد نيلسون مانديلا، انا نسحبها. اسحبها يا لو اسمعني وغير اسمعني، لو تبغيني في نفس الخطا غير خلوني غير نهضر، يرحم لكم الوالدين، والله ما بقى عندي جهد والله. الا الكلام هذاك ما تكرروش وتعاودش تفوت ال message وغير خليني. انت مراة واش تقبلي اغتصاب القاصرات؟ تقبلي؟ انا ما نقبلوش في بلادي. كيف حتى في بلادكم ت comparer بلادي ببلادك، حتى انتم بلادي. سمعيني سمعيني وغير سمعيني، الانسان يليق ينظف. وغير سمعوني، وعلاش تقاطعوا؟ وعلاش تقاطعوا عباد الله؟ عطيونا الحق ندوي. وفي بلادي ما نقبلوش. شتي في بلادي اللي يدير ومدلول خاسيس تاعك بالتكرار خويا، ما تفوتش les messages تاعك باش تضر الشعب الجزائري ولا باش تقدري غتسكتي حتى نكملوا الكلمة ديالنا. كنطلبوا لكم الوالدين يرحم والديكم، خلونا نكملوا كلمة. شمن message كنمرر انا قلت عاش الشعب الجزائري، انا قلت يحيى الجزائر دولة عظيمة. اشنو اكثر؟ هذا هو ال message اللي كنمرر انا. اش من message كنمرر؟ كنقول لكم الشعب العظيم، المغرب، الجزائر، تونس، ليبيا، موريتانيا، شعب واحد. هذا هو ال message ديالي. اش كتحطوا لي في فمي شي حاجة اللي ما كايناش؟ هذا هو ال message ديالي من نهار جيت للتيك توك. الا انت يا قذافي، خليوني غنكمل. الا انت قذافي بغيتيني نسحب ان انسان يغتصب القاصرات ومرته والده مع خوه في زنا المحارم وباع جدو وشرا فيه، انا نسحبها. راك تعاود تفوت في ال message تاعك. انت انسان منافق، الى يوم الدين. تطلع عند اسد الشرعي في الدائرة وتسب في الجزائريين وتجي هنا تلعبها لنا خاوه. الموضوع تاع ال live هذا البوليساريو، عندك هضره على البوليساريو تقدم، عندك هضره على البوليساريو تقدم، عندك خلاف الراي هذا جاي ترمي حبالك وترمي السم تاعك في العسل، ما يمشيش علينا، ماناش كوابه حنا. تهضر على الاغتصاب، اهضر على المغتصب اللي اغتصب لكم 12 طفل قبل ما تنظف. نعم نعم نهضر عليه، نعم نهضر عليه، نعم نهضر عليه. ما تفوتش ال message تاعك، يا نهضر عليه. وما انت كتبرحي دابا يا لاباس، عندك هضره على البوليساريو تفضل، ما عندكش هضره على البوليساريو ما تفوتش ال message تاعك على ظهر القذافي وتسئل الجزائر. ما دخلك في الجزائر كمغربي حر، ما تدخلش في جيرانك. نظف باب دارك قبل ما تنظف الجيران، نظف باب دارك. لنا المثل عندنا عندكم، واش عندنا عندكم. الموضوع البوليساريو تفضل عندكم.